السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الامور بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. كما كتشوفوا الوصفة اللي غنشارك معكم ان شاء الله اللي هي وصفه ديال الشيب. الاغلبية كيدير الصبايغ باش يغطي الشيب، ولكن انا جبت لكم وصفه طبيعية غداوموها ان شاء الله وغتبان لكم النتيجة. بارطاجيو مع العائلة، مع الاصدقاء. اللي اول مرة يدخل القناة يدير واحد like و abonner ويفعل الجرس باش يوصلوا كل الجديد ان شاء الله. ونبداو على بركة الله. كما كتعرفوا اي حاجة طبيعية راه هي زوينة. عندي جوج معالق ديال الحنة، وعندي نص حامضه، وعندي جوج معالق ديال كاكاو، اي كاكاو عندكم ديروه، وعندي معلقه ديال نسكافي ديال سريع الذوبان اللي كنديروها في الماء وكتذوب، وعندي اتاي اللي كنشربو درتو في كاس الماء وخويت عليه الماء طايب، هو باش غنخلط ان شاء الله هذا الخليط، وغنجيبو فين غادي نخلطو هذا الخليط ان شاء الله. نبداو على بركة الله، بسم الله. غنخويو الحنة، وكل وحده دير على حساب الشعر عندها. اللي عندها الشعر طويل ضعف المقادير، واللي عندها ميان ضعف المقادير، واللي عندها شعر قصير دير هادشي اللي درت انا، حيت انا غنديرها انا شعري قصير ما طويلش. صافي درت كاكاو وغنزيد نسكافيه. وغنعصرو هاد نص حامضه. بحال هكا غنعصروها. صافي، وداك اتاي اللي حنا درناه خوينا عليه الماء طايب هو باش غنخلطو هاد الخليط ان شاء الله. غنجيبو الصفايه وغنخويو الماء اللي الجهد اللي غادي نخلطو به هاد الخليط. بسم الله. بسم الله. ديما خلطو على الجهد الخليط اللي عندنا، ما تخويوش الماء بزاف وتقولوا لا جرات ليا. كما كتعرفوا الحنة راه هي تبغيو ديروها وهي ما تكون ما جارية ما قاصحة، لا جد الحنة اللي غديروا شعركم ان شاء الله. نزيد واحد شوية، هي هذيك درت كاس ديال الاتاي، وعينكم ميزانكم. هذا بالنسبة للشعر القصير غتقدوه هاد الطريقة هذه اللي درت انا. وكما كنقول لكم ديما في الفيديوهات عينكم ميزانكم، على حساب شعركم ولا حساب وجهكم ولا على حساب اي حاجة غديروها غديروا عينكم ميزانكم. اشنو غنزيدو هنا؟ غنزيدو واحد معلقه ديال دانون طبيعي، معالق غنزيدوهم هنا، ما بغيتش نبين. ها هو جوج معالق ديال دانون. ونخلطوا هذا الخليط بحال هكا. ها هي كتبغي الخدمة شوية. وغنزيد معلقه ديال زيت العود حتى هي. نقدر نزيد واحد شوية الماء، شوية زيت العود، جاد معلقه، هو هذا اللي عندي انا في هاد القرعة، معلقه صافي. صافي نخلطو نخدمو هاد الخليط مزيان. اي حاجة راه كنقول انا كنسجل معكم، ولكن نتوما اي حاجة خدموها حتى تسجم مع بعضياتها. شفتوها؟ يبان لي ما غنزيد لا اتاي لا ما ثلاثة لا والو، غنخليها بحال هكا باركه. دخلوا داك الزيت مزيان في الوصفة ديالنا، وصدقوني بالنسبة لهاد الطريقة اللي درت معكم راه هي احسن من الصباغ. الصباغ راه كياكلوا لكم الشعر، والصباغ دغيا كتطلع. الا درتو شي حاجة طبيعية ولكن كيبغي الدوام، ماشي تقولي مرة درتو ما درت ليا والو، ولكن لا، ديما الحاجة ندير طريقه كيف ما درت ونتبعها. صافي ها هي هذه، غنزيد مازال نخدمها حتى تدخل مع بعضياتها مزيان. الله لا اله الا الله محمد رسول الله. صافي هذه هي الوصفة اللي شاركت معكم انا اليوم. بالنسبة الطريقة ديما هي المهمة، كنقول لكم تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا اشنو درت، باش نتوما طبقوها وتصدق معكم ان شاء الله. بالنسبة للطريقة هذه غتخليوها خامره واحد 4 سوايع ولا 5 على الاقل، وغتطبقوها في راسكم في شعركم. بغيتو ديروها كاين اللي كيبات بها ما عندوش مشكل، وكاين اللي كيديرها في الصباح بحال دابا غادي الحمام في العشية يديرها في الصباح ويخليها حتى العشية، وغادي الحمام يعوم ويغسل شعره. كل وحده على حساب داكشي اللي مسلكها. بغيتو تباتوا بها باتوا بها، بغيتو ديروها في الصباح وفي العشية غادي للحمام، بغيتو ديروها مع ميقات مورا الغدا والعشيه غتمشيو للحمام ماشي مشكل. بغيتو ديروها ساعتين 4 سوايع ديروها، بغيتو تباتوا فيها احسن، بغيتو تضلوا بها احسن، كتعطي النتيجة واعرة. وبالنسبة لهاد الصباغه هادي راه كتجي بنيه قهويه بحال المعسله. انا راه جربتها وغنعاودها عاوتاني، كنقول لكم تنجرب انا عاد كنشاركها معكم نتوما. انا درتها وعطاتني مفعول وغنعاود نسجلها معكم، انا سجلتها باش تشوفوا الطريقة. وكما كنقول لكم ديما شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر. هذه هي صباغه طبيعية ديال الشيب اللي شاركت معكم انا اليوم. بارطاجيو من العائلة من الاصدقاء، واللي اول مرة يدخل القناة يدير واحد like و abonner ويفعل الجرس باش يوصلوا كل الجديد ان شاء الله. وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، ديما شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر، ما فيها باس. الا عجبتكم شي حاجة نتفرج فيها ونشوف الطريقة كيفاش كدار عاد نطبقها ان شاء الله في راسي انا. اي وحده كتفرج نطبق عاد نشوف عاد ندير. هادشي اللي شاركت معكم اليوم، ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله، وبسلامه عليكم الى اللقاء.